أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. ما شاء الله شيخ، جميل جميل، بارك الله فيك. إنما أمره إذا أراد شيئا. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. ما شاء الله شيخ، جميل جميل. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق ما العليم. شاء الله شيخ، جميل، حياك الله، ما أحسن صوتك، بارك الله فيك. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن ما شاء فيكون. الله ما شاء الله شيخ، جميل. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
جميل شيخ جميل، بارك الله فيك. إنما أمره إذا أراد شيئا إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. ما شاء الله شيخ، ما شاء الله. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. ما شاء الله شيخ جميل. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها. ما شاء الله شيخ، ضحاها. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. ما شاء الله شيخ. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. ما شاء الله شيخ. والليل إذا والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. ما شاء الله ما شاء الله شيخ جميل، أحسن شيخ جميل. صدق الله العظيم. ما شاء الله حياك الله وبياك.